اسمي ليلى، ولو سألتوني عن طفولتي هقول لكم إنها كانت أشبه بحكاية دافئة مليونة حب واهتمام. أنا البنت الوحيدة لماما وبابا، وأول حفيدة في العيلتين. يوم 100 ولدت، الكل كان شايفني هدية طال انتظارها. بابا هو الابن الأكبر وسط إخوته، وماما كمان الكبيرة عند أهلها، فوجودي كان حدث مهم جدا. أربيت مدللة، لكن في نفس الوقت متربية على الاحترام وتحمل المسؤولية. كبرت وأنا محاطة بدعم غير طبيعي. جدي كان دايما يقول إن نجاحي هو نجاح العائلة كلها، وجدتي ما كانتش تفرح بحاجة قد ما تفرح لما أرجع من المدرسة بدرجات عالية. يمكن عشين كيد كانت دايما بحاول أكون قد الثقة دي. كانت شاطرة جدا في دراستي، وبحلم أشتغل وأحقق نفسي. ما كانتش عايزة أعيش طول عمري في ظل كلمة مدللة، كانت عايزة أكون قوية ومستقلة. لما دخلت الجامعة، حسيت إن الدنيا بدأت تفتح لي أبوابا جديدة. هناك تعرفت على شاب اسمه أدهم. كان أكبر مني بسنة، هادي، محترم، وطموح. أول تعامل بيننا كان في مشروع جامعي، وبعدها بقينا نقعد كتير نتكلم عن المستقبل وأحلامنا. اللي شدني له إنه كان دايما بيتكلم عن فكرة إنه يبني حياته بنفسه، حتى لو أهله مقتدرين. بعد شهور من الصداقة، اعترف لي بحبه، واعترفت له إني بحبه كمان. لكن من البداية اتفقنا إن علاقتنا تفضل محترمة، وإن أول ما نخلص دراسة يتقدم رسمي. فضلنا على الحال دي حوالي سنة، لحد ما بدأت أحس إني مش مرتاحة لفكرة إن الموضوع مخبي عن أهلي. في يوم جمعت شجاعتي وقلت له: لو نيتك صافية، تعال البيت من بابه. وفعلا، من غير تردد، جه وأتقدم. أهلي ارتاحوا له جدا، وأهله رحبوا بيا. الخطوبة تمت بهدوء ومن غير تعقيدات. كملنا دراستنا وإحنا مخطوبين، وهو تخرج قبلي بسنة وبدأ شغل. لما أنا كمان اتخرجت، اقترح إننا نتجوز ونعيش أول فترة سوا بهدوء قبل ما أبدأ أشتغل. أهلي كانوا عايزين أبدأ شغلي فوراً، لكني طمنتهم إن ده قرار مؤقت، وإن مستقبلي مش هيضيع. اتجوزنا، وعملت فرحي وأنا حاسة إن حياتي ماشية زي ما تمنيت بالضبط. كانت داخلة بيتي الجديد وأنا مليانة أمل وثقة وحب. ما كانش في أي مؤشر إن في حاجة ممكن تعكر صفو البداية دي. لكن ساعات الحياة بتخبي مفاجأة ما بنكونش مستعدين لها. وأنا واقفة قدام باب شقتي في أول ليلة، كانت فأكرة إنده بداية الاستقرار. ما كانتش أعرف إن اللي جاه يخليني أعيد التفكير في كل حاجة كانت متأكدة منها. دخلت شقتي الجديدة وأنا أحاول أوازن بين فرحتي وخجلي. كل حاجة كانت مترتبة بعناية، من تفاصيل الأثاث لحد الورد اللي مالي المكان. كانت متخيلة إن أول ليلة هتكون ذكرى دافئة، بداية طبيعية لحياة جديدة مع الشخص اللي اخترته بإرادتي. أدهم كان هادي وبيحاول يخفف توتري، وده خلاني أطمئن شوية. كانت فأكرة إن رهبة البداية مجرد إحساس مؤقت وهيعدي. لكن أول ما الأمور بدأت تأخذ طابعها الحقيقي، حصلت مفاجأة ما كنتش في حساباتي. اكتشفت إن تكوين جسمه مختلف تماماً عما تخيلت. الموضوع مش مجرد تفصيلة شكلية، لكنه كان بالنسبة لي شيء مربك ومخيف، خاصة إني ما كانش عندي خبرة أو وعي كافي بالتفاصيل الدقيقة للحياة الزوجية. جسمي اتشد بالكامل، وقلبي بدأ يخبط بسرعة. حاولت أتصرف طبيعي، لكن توتري كان واضح. أدهم اعتبر خوفي مجرد ارتباك عادي، وحاول يطمني بكلمات بسيطة، لكنه ما كانش مدرك إن المسألة أكبر من كده بالنسبة لي.
الأمور حصلت بسرعة ومن غير تمهيد كافي. لحظات قليلة كانت كافية إني أحس بألم شديد جدا، ألم مش بس جسدي لكن كمان نفسي. حسيت إني مش قادرة أستوعب اللي بيحصل، وكأن جسمي بيرفض الفكرة من أساسها. بعد دقائق بدأ نزيف واضح. أدهم الدم، وملامحه تغيرت فجأة من الحماس للقلق. حاول يهديني لكنه هو نفسه كان مرتبك. لما شاف إن النزيف مستمر، نزل بسرعة ينادي والدته اللي ساكنة في الدور اللي تحتنا. خلال وقت قصير كنا في طريقنا للمستشفى، وأنا بين الوعي والإرهاق. في الطوارئ، الدكتورة كشفت علي وقالت إن في تمزقات قوية محتاجة تدخل فوري. كلامها كان صادم، خصوصا لما سألتني إذا كان اللي حصل تم بعنف. شرحت لها إن جوزي وأول ليلة لينا، فهزت رأسها بأسف وقالت إن الموضوع كان محتاج وعي أكثر وتدرج. دخلت غرفة صغيرة وتعمل لي خياطة طبية، وكل اللحظات دي محفورة في ذاكرتي كأنها مشهد طويل مش راضي ينتهي. الدكتور طلب يشوف أدهم، وكشف عليه كمان. شرح له بهدوء إن بعض الاختلافات الجسدية محتاجة تعامل خاص، وإن أي اندفاع ممكن يسبب أذى حقيقي. كان واضح إن اللي حصل نتيجة جهل مش سوء نية، لكن الضرر كان وقع بالفعل. رجعنا البيت بعدها بيومين، وأنا جسمي متعب وروحي منهكة. ماما لما عرفت كانت مصممة آخذ حاجتي وأرجع معها فوراً، وقالت إن سلامتي أهم من أي حاجة. لكني رغم خوفي قررت إدي الفرصة لإصلاح اللي حصل. كانت مقتنعة إن المشكلة ممكن تتحل لو في صبر وفهم. بدأت فترة راحة إجبارية علشان أتعاف. لكن السؤال اللي ما كانش بيفارقني، هل الجرح اللي أضخيته ممكن فعلا يختفي من الذاكرة، ولا هيفضل حاضر في كل مرة أحاول أبدأ من جديد؟ مر الشهر الأول بعد الحادثة ببطء شديد، كأنه سنة كاملة. جسمي كان بيتعافى تدريجيا، الجروح التأمت، والألم الجسدي قل يوما بعد يوم. الدكتور أكد إن حالتي الصحية تحسنت وإن الأمور رجعت طبيعية من الناحية الطبية. لكن في داخلي ما كانش في أي إحساس بالطبيعي. أدهم حاول يعوضني عن اللي حصل بكل الطرق. بقي أكثر هدوءا، أكثر اهتماما، وأكثر حرصا في كلامه وتصرفاته. كان بيجيب الأكل من بره علشان ما أتعبش نفسي، ويرفض إني أقف في المطبخ. كل يوم تقريبا كان يقترح نخرج نتمشى أو نقعد في مكان هادي علشان أغير جو. واضح إنه كان حاسس بالذنب، وبيحاول يثبت لي إن اللي حصل مش هيتكرر. حماتي كمان كانت داعمة بشكل ما كنتش متوقعه. كانت دايما تقول لي: خدي وقتك، صحتك أهم من أي حاجة. عمرها ما ضغطت علي، ولا حتى سألت عن تفاصيل محرجة. وجودها كان مصدر أمان نسبي. لكن رغم كل ده، كانت حاسة إن في حاجز غير مرئي بيني وبين أدهم. كانت بحاول أتصرف طبيعية، أضحك وأتكلم وأخطط للمستقبل، لكن في اللحظات اللي بيقرب فيها مني حتى بحنية، جسمي كان بيتجمد. مجرد لمسة عفوية كانت كفيلة إن قلبي يخبط بسرعة غير طبيعية. بعدما عاد الشهر، حاول أدهم يفتح الموضوع بهدوء. قال إن الدكتور سمح بعودة الحياة الطبيعية، وإننا لازم نحاول تاني بس من غير استعجال. وافقت نظرياً، وقلت لنفسي إن لازم أواجه خوفي. لكن أول محاولة كانت صعبة جداً. أول ما حسيت إنه ناوي يقرب، جسمي كره تشنيج، وبدأت أرتعش. الدموع نزلت لوحدها، مش بإرادتي. كانت حاسة بخوف غير منطقي، كأن اللي حصل قبل كده بيتعاد في خيالي لحظة بلحظة. أدهم تراجع فوراً، وحاول يطمني،
لكنه بدأ يشعر بالإحباط. في مرة قال لي بصوت متعب: أنا مش عايز أكون سبب خوفك، بس مش فاهم أعمل إيه. كلمته كانت موجعة، لأني عارفة إنه مش قاصد يؤذيني، لكن في نفس الوقت مش قادرة أتحكم في رد فعلي. حماتي اقترحت نروح لدكتور نفسي متخصص في الصدمات. في البداية استغربت الفكرة، لكن لما بدأت الجلسات فهمت إن اللي بمر به اسمه استجابة صدمية. جسمي بقي يربط القرب بالألم حتى لو الألم انتهى فعليا. بدأت أتعلم تمارين تنفس وتقنيات استرخاء وكلام عن أهمية التدرج وإعادة بناء الثقة الجسدية. نظريا كانت فاهمة كل حاجة، كانت قادرة أشرح لنفسي إن الخطر انتهى، لكن في اللحظة الحقيقية لما يجي يقرب مني. كان الخوف بيرجع أقوى من أي منطق. وهنا بدأت أسأل نفسي سؤال ما كنتش عايز أواجهه: هل المشكلة وقت مؤقت، ولا ممكن تبقى حاجز دائم بيني وبين الشخص اللي بحبه؟ مع مرور الوقت بقي واضح إن المشكلة مش لحظة وبتعدي، لكن اختبار حقيقي لعلاقتنا. جلسات العلاج كانت مستمرة، وكانت بحاول التزم بكل النصائح: تمارين استرخاء، إعادة برمجة الأفكار، والتدرج في التقارب من غير ضغط. على مستوى الفهم كانت متقدمة، لكن على مستوى المشاعر كانت لسه في نفس الدائرة. أدهم في البداية كان صبور جدا. كان يقول لي إن أهم حاجة إني أكون مرتاحة، وإنه مستعد يستنى. لكن الإنسان مهما كان محب عنده طاقة محدودة. بدأت ألاحظ تغيرات صغيرة في تصرفاته. بقي يسكت أكثر، يسرح وهو قاعد جنبي، وأحيانا ينسحب بهدوء لما يحس إن المحاولة هتفشل. في إحدى الليالي بعد محاولة انتهت بدموع المعتادة قال لي بصوت مكسور: أنا حاسس إني بضغط عليك، وحاسس كمان إني مرفوض. مش عارف إن أكون زوجة أزئي من غير ما أكون سبب ألمك. الكلمات دي وجعتني أكتر من أي حاجة، لأني عارفة إنه مش بيشتكي من احتياج بسيط، لكنه بيتكلم عن إحساس بالرفض. حاولت أشرح له إن المشكلة مش فيه، وإن خوفي مرتبط باللي حصل مش بشخصه. لكنه كان محتاج يشعر، مش بس يفهم. الضغط ما كانش من ناحيته بس. أمي لما عرفت إن الأمور لسه مش مستقرة رجعت تكرر اقتراحها: ارجعي يا بنتي. الطلاق مش نهاية الدنيا. العيشة في خوف أصعب. كلمة طلاق بقت تتردد في دماغي كتير. هل أهرب من المشكلة وأبدأ من جديد؟ ولا أكمل وأحارب علشان أصلح لي أتكسر؟ كانت حاسة إني واقفة بين عالمين: بيت أهلي اللي فيه أمان مطلق، وبيت جوزي اللي فيه حب، لكن معه خوف. في جلسة مشتركة مع الدكتور قال لنا إن العلاقة الزوجية مش اختبار قوة ولا سباق. قال إن الصدمة محتاجة بيئة آمنة جدا علشان تتفكك، وإن أي ضغط لو كان غير مقصود بيخلي الجسد يقفل أكتر. اقترح نرجع خطوات لورا، نركز على بناء الأمان من غير أي توقعات. قرب بسيط، لمسات عابرة، حضن من غير نية أبعد. إعادة تعريف القرب نفسه. بدأنا نحاول بالطريقة دي. في بعض الأيام كانت بحس بتحسن حقيقي. أقدر أكون قريبة من غير ما أرتعش. وفي أيام تاني يرجع التوتر فجأة من غير سبب واضح. لكن الفرق المرة دي إننا بقينا نتكلم بصراحة. هو يعترف بإحباطه، وأنا أعترف بخوفي. ما بقرش في تمثيل للقوة. ورغم كل التقدم البسيط كان في سؤال بيكبر جوايا: لو استمر الوضع كده شهور أكتر، هل حبنا هيك في يحافظ علينا؟
ولا في نقطة معينة الصبر نفسه بيخلص. مع استمرار العلاج، كانت أعتقد أن أصعب مرحلة مرت، لكن الواقع كان مختلفاً. صحيح أنني بدأت أفهم نفسي أكثر، وأدرك أن خوفي استجابة طبيعية لصدمة، لكن الفهم لا يعني السيطرة الكاملة. كل خطوة للأمام كان يعقبها أحياناً خطوتان للخلف. أدهم ظل يحاول أن يكون داعماً، لكنه لم يعد كما كان في الأسابيع الأولى. لم يكن قاسياً، لكنه أصبح أكثر صمتاً. أحياناً كانت أراه جالساً وحده شارداً، وكأن في داخله أسئلة لا يريد طرحها. مرة سألته بصراحة: أنت زعلان مني؟ رد بهدوء: زعلان من الوضع، مش منك. هذه الجملة بقيت ترن في أذني طويلاً. هو لا يلومني، لكنه متألم. وأنا لا أرفضه، لكن جسدي يتصرف وكأنه في حالة دفاع دائم. بدأت أشعر بالذنب، ليس فقط بسبب فشل المحاولات، بل لأنني أخاف أن يتحول هذا الأمر إلى شرخ دائم بيننا. في إحدى الليالي، حاول أن يقترب بهدوء شديد، فقط لنجلس قريبين. في البداية كانت مرتاحة، لكن عندما شعرت بأن اللحظة قد تتطور، عاد التوتر فجأة. جسدي تشنج، ونبضات قلبي تسارعت، وابتعدت تلقائياً. هذه المرة لم يغضب، لكنه انسحب بصمت وذهب إلى غرفة المعيشة. لم أسمع صوته طوال الليل. في اليوم التالي، قال لي: أنا مش عايز أضغط عليك، بس كمان مش عارف أعيش كده. بحس إني واقف في نص الطريق. شعرت أن المسافة بيننا بدأت تكبر، ليس بسبب غياب الحب، بل بسبب تراكم الإحباط. ذهبت إلى جلسة العلاج وأنا أكثر قلقاً من أي وقت مضى. أخبرت الطبيب أنني أخاف من فقدانه أكثر من خوفي من الألم نفسه. قال لي إن هذا طبيعي، وإن العلاقات القوية تمر باختبارات مشابهة، لكن النجاح يعتمد على الصراحة والصبر المتبادل. اقترح أن نحدد أهدافاً صغيرة جداً، بلا توقعات نهائية. أن نركز على إعادة بناء الثقة الجسدية والنفسية معاً، خطوة بخطوة. لكنني بدأت أتساءل في داخلي: ماذا لو لم يكن الوقت وحده كافياً؟ في البيت، أصبحت ألاحظ تفاصيل لم أكن أراها من قبل: صمته الطويل، نظراته المرهقة، محاولاته لإخفاء إحباطه بابتسامة خفيفة. وأنا من جهتي، كانت أقاوم خوفي بكل طاقتي، لكن المقاومة نفسها كانت تستنزفني. وبين كل هذه المحاولات، كان هناك سؤال يفرض نفسه بقوة: إذا استمر هذا التوازن الهش بين الصبر والخوف، هل سيبقى حبنا أقوى من الصمت الذي بدأ يتسلل بيننا؟ مرت شهور طويلة منذ تلك الليلة الأولى، شهور مليئة بالمحاولات، بالدموع، وبجلسات العلاج التي كشفت لي أشياء عن نفسي لم أكن أعرفها. لم تكن المشكلة مجرد ألم جسدي عابر، بل تجربة غيرت نظرتي إلى مفاهيم كثيرة كانت أظنها بسيطة. الحب، القرب، الثقة، كلها كلمات كانت أرددها بسهولة، لكنني لم أفهم عمقها الحقيقي إلا عندما اهتزت. تدريجياً، بدأت ألاحظ فرقاً داخلياً. لم يختفي الخوف بالكامل، لكنه لم يعد يسيطر علي كما في البداية. صرت أستطيع الجلوس بجانب أدهم دون أن يرتفع نبضي فجأة. أستطيع أن أمد يدي نحوه باختياري، لا كرد فعل دفاعي. كان التقدم بطيئاً جداً، لكنه حقيقي. أدهم أيضاً تغير. لم يعد يتعامل مع الأمر كأزمة يجب حلها بسرعة، بل كرحلة مشتركة. بدأنا نتحدث أكثر، ليس فقط عن المشكلة، بل عن مشاعرنا عموماً. اعترف لي أنه كان يخاف أن أفقد ثقتي فيه للأبد، واعترفت له أنني كانت أخاف أن يمل من انتظاري. أمي هدأت بعدما رأت التقدم. لم تعد تكرر كلمة الطلاق كما في السابق،
لكنها ما زالت تراقبني بعين القلق. أما حماتي فكانت دائما تقول لي: العلاقة محتاجة صبر أكثر من أي حاجة. ربما لم أفهم معنى كلامها في البداية، لكنني الآن أراه بوضوح. تعلمت أن الثقافة الزوجية ليست رفاهية، بل ضرورة، وأن الجهل كيف لو كان بنية طيبة قد يسبب أذى عميقا. تعلمت أيضا أن الجسد يحتفظ بذكرياته، وأن الشفاء ليس قرارا يتخذ في لحظة، بل عملية طويلة تحتاج أمانا وثقة. اليوم لا أقول إن كل شيء أصبح مثاليا. نحن ما زلنا نتقدم بخطوات صغيرة، لكننا لم نعد نهرب من الحديث. لم يعد هناك صمت ثقيل بيننا. أصبح هناك وعي، وهذا الوعي يغير شكل علاقتنا. أحيانا أفكر: لو عاد بي الزمن، هل كنت سأختار الطريق نفسه؟ لا أعرف. لكنني أعرف أنني خرجت من هذه التجربة أكثر نضجاً، وأكثر فهماً لنفسي ولشريكي. قصتي ليست عن الألم فقط، ولا عن الخوف فقط. هي عن محاولة حقيقية لإعادة بناء الثقة بعد أن انكسرت. وعن سؤال ما زال مفتوحاً: إذا وضعتم يوماً أمام اختبار يشبه اختباري، هل ستختارون الرحيل بحثاً عن راحة أسرع، أم البقاء من أجل فرصة شفاء أعمق؟